كنا عازمين اخو جوزي ومراته وولاده على الغدا امبارح، وكنت عاملة عزومة بقى فيها شيء وشويات، اكل وحلويات وفاكهة. وبعد ما اتغدينا وقاعدين بيتفرجوا على التلفزيون وبناكل لب وعصير وفواكه، لقيت الباب بيخبط. فتحت لقيت الدليفري جاي من محل من محلات الحلويات، يعني محل كده بيبيع حلويات معروف. فتحت واستغربت، لقيت بنت اخو جوزي هي جريت على طول على الباب وخدت الاوردر، وهي اتاريها هي اللي طلبت الاوردر ده من التليفون وانا معرفش، وراحت على مامتها على طول. ومامتها قالت لها ادي الريسيت لطنط او عمك يا حبيبتي، احنا في بيتهم. وكده ايه قلبتها ضحك. واخدت الريسيت طبعا وانا بغلي ومتغاظه جدا، وهلاقي الفاتوره مكتوب فيها كام؟ 600 جنيه. اتضايقت طبعا بصراحة، لان يعلم ربنا احنا ظروفنا عاملة ازاي. ومش بس كده، ده كمان ابني الصغير كان عنده 13 سنة من كام يوم، كان عايز ياكل حلويات من المحل ده بالذات. وانا قلت له يا حبيبي الظروف دلوقتي مش مسامحة، بعدين هبقى اجيب لك. المهم ان الظروف بتاعتنا كده مش احسن حاجة. الولد سكت وقال لي خلاص يا ماما اي وقت. تيجي بقى البنت دي تطلب طلبات ب 600 جنيه، وانا مضطرة ان انا ادفعها علشان خاطر تاكل هي واختها وابني ما ياكلش. المهم ابني راح قال لها ايه، ممكن اخد علبة من علب الحلويات دي؟ قالت له لا معلش، انا ما طلبتلكش، ما عملتش حسابك، انا واختي هناكل والباقي هناخده معانا البيت. والبنت دي كبيرة، يعني مش عيلة صغيرة، يعني المفروض عارفة وفاهمة. يعني كانت المفروض راضت ابني اللي اصغر منها وادت له اي علبة من علب الحلويات اللي جايباها. المهم من غيظي انا بقى رحت رايحه خدت العلب اللي على السفرة اللي المفروض هم هياخدوها معاهم البيت، رحت خدتها واديتها لولادي، وقلت للبنت ابقي لما تروحي بيتكم بقى يا حبيبتي ابقي اشتري. المهم امها بقى زعلت واتقمصت ومشوا وهم زعلانين. فحد يقول لي بقى انا غلطانه؟ طيب هل انا كده عملت الصح ولا غلطانه؟ ده انا دافعه 600 جنيه، والمبلغ ده هيأثر اصلا على مصاريف الشهر عندي. ولادي طبعا اولى بالفلوس دي كلها. يا ترى انا غلطانه في اللي انا عملته ولا لا؟ شوفي بقى يا ست الكل، انت عامله عزومه كبيره ومحترمه ومتكلفه اكل وحلويات وفاكهه وكل حاجه، ومفيش داعي ان كان حد يطلب اي حلويات من بره بالمبلغ الكبير ده من غير ما حتى ما يستأذن اصحاب البيت. فدي بقى قله ذوق وقله تربيه. واللي عملتيه ده يا ست الكل يعلمهم الحدود والاحترام، يحترموا البيت اللي هم قاعدين فيه. ومن حق ابنك ياكل في بيته، ودي حاجه بسيطه جدا هو كان نفسه فيها من فتره. ومش بس كده، لا ده انت كمان جايباها بفلوسك انت. وبالنسبه بقى لسلفتك اللي زعلت واتقمصت، فمالكيش دعوه بيها، دي مشكلتها هي مش مشكلتك انت. ما ينفعش حد يضغطك علشان ما يزعلوش على حساب حقك وحق ابنك وكرامتك في بيتك. المفروض تزعل انها معرفتش تربي بناتها، ولازم تعلم بنتها الصح بدل ما تقلبها زعل. فهي اللي غلطانه مش انت.